بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أكيد أعزائي المشاهدين من هذه المقدمة عرفتم صبغة هذه الحلقة، والتي سأتكلم فيها عن أقدم 3 جامعات مستمرة في التاريخ، والتي بنيت في أول المطاف في شكل جوامع للمسلمين. وتأتي هذه الحلقة في وقت تنتشر فيه المشاحنات السياسية بين جزء من الإخوة المغاربة والتونسيين، وارتفاع الأصوات للمقاطعة، ويوجد سب وشتم وقذف من الجانبين، خاصة من عدد مهم من الشخصيات المؤثرة على وسائل التواصل الاجتماعي، لأن هذا النوع من المحتوى يجلب عديدا من المشاهدات وأكثر بكثير من المحتوى الرصين، ويصورون أنفسهم بمظهر الوطنيين، ووصل البعض إلى حد حرق الأعلام، وهذا أمر مخزي نظرا للروابط التاريخية بين الشعبين. وأنا أقول أنه حدث سوء تفاهم أو تنسيق بين تونس والمغرب أدى إلى هذه الأزمة، وبإذن الله ستكون أزمة عابرة وتعود المياه إلى مجاريها. بل حتى أنه شهدت الدولة التونسية مظاهرات وتصعيد من عدة شخصيات إعلامية حينما زار قيس سعيد رئيس الدولة التونسية الدولة المصرية في مطلع السنة الفارطة. وبناء على ما سبق ذكره، أصبحت العلاقات التونسية والمغربية مشحونة للغاية، بالإضافة إلى علاقات سطحية مع الدولة المصرية، وكأنه يوجد أيادي لا تريد التكامل بين ال3 دول، وتسعى دائما لبث الفتنة والأزمات بين هذا الثلاثي المركزي في العالم العربي، وخاصة في شمال أفريقيا. ويكفي لكم أن أذكر فقط أنه يوجد 3 أقدم جامعات مستورة في العالم في هذا الثلاثي، وهم مصر، تونس والمغرب. وركز معي جيدا، ليس في قارة أفريقيا أو في الوطن العربي فحسب، بل في كل أرجاء المعمورة. وهذه الجامعات هي جامعة الأزهر الشريف بمصر، وجامعة القرويين بالمغرب، وجامعة الزيتونة بالدولة التونسية. وبناء عليه، فما هو تاريخ هذه الجامعات، وما هو تأثيرها في الدول العربية خصوصا والإسلامية عموما؟ كل هذا وأكثر بإذن الله سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. وأنطلق معكم بجامعة الأزهر، 3 أقدم جامعات العالم العربي والعالم عموما، والتي تأسست في 972 ميلاديا، وعمرها الآن أكثر من 1050 سنة، وتوجد بالقاهرة، وهي العاصمة الحالية للدولة المصرية. القاهرة التي أمر المعز لدين الله الفاطمي بتأسيسها، والذي بالمناسبة ولد في مدينة المهدية التونسية، حيث نشأ في تونس، وتم تأسيس الخلافة الفاطمية كذلك في تونس أولا، وبقيت لأكثر من 40 عام، ثم تم نقل مركز قيادة هذه الخلافة من المهدية في تونس إلى القاهرة في مصر، لأنه قديما لم يكن هنالك حدود سايكس بيكو بين البلدان العربية التي نعرفها اليوم. وحتى تفهم المسألة أكثر عزيزي المتابع، سوف أقدم هذا المثال. فلو كنت مصريا وشاهدت نقل مركز الخلافة من مدينة المهدية إلى القاهرة، فكأنه بالضبط مثل نقل العاصمة من القاهرة إلى العاصمة الإدارية الجديدة، يعني داخل تراب الدولة الواحد. ولو كنت مغربيا، فهذا يشبه مثلا نقل العاصمة من الرباط إلى مدينة طنجة المغربية. وإذا كنت تونسيا، فكأنه مثل نقل العاصمة من تونس إلى مدينة صفاقس. فتخيل مثلا لو تصبح طنجة لا قدر الله دولة، ومراكش دولة أخرى، والرباط دولة أخرى، ونضع حدودا بين هذه الدول، ونقنع كل شعب فيهم أنه مواطن، وأن الطنجاوي يجب حينما يأتي إلى دولة مراكش يجب أن يستظهر بتأشيرة ونعتبره أجنبي. وهذا بالضبط ما فعله الاستعمار حينما زرع الحدود بين تونس والمغرب ومصر وبقية الأمة العربية، بينما نحن في الأصل أمة واحدة. وتأتي فكرة بناء الجامعة في القاهرة من شخص عراقي حسب التقسيم الحالي للدول العربية، وهو وزير فاطمي اسمه يعقوب بن كلس من مواليد بغداد، طلب بتحويله إلى معهد للدراسة في 378 هجري.
وكانت جامعة الأزهر بمثابة المنارة لكل العالم الإسلامي، وأتيحت لطلابها الاختيار الأساتذة من بين الكوادر التعليمية، وهذا كان نادرا للغاية في ذلك الوقت. وكانت في بادئ الأمر تدرس العلوم الدينية، ثم توسعت الجامعة في تدريس مواد أخرى أكثر فأكثر. وفي العصر المملوكي ذاع صيت الجامعة في المنطقة كمركز تعليمي إقليمي، ما زاد في القيمة العلمية لهذه الجامعة، وهي خصوصا تزويد المماليك مكتباتها بالكتب والمؤلفات النادرة، حتى أصبحت من أكبر مكتبات الشرق والعالم. ومن تأثيرات هذه الجامعة في مصر هي المقاومة ضد الغزاة، حيث قاوم الأزهريون الاستعمار والحملات الاستعمارية على مصر، أبرزها مقاومة نابليون حينما غزا مصر هو وجنوده، مما دفع نابليون لإرسال جنوده إلى مصر، فدخلوا الجامعة بخيولهم عنوة وربطوها بصحنه، وكسروا القناديل وحتموا خزائن الكتب ونهبوا ما وجدوه من متاع. وتم فيما بعد إعدام العديد من الأزهريين وسجن بعضهم، وهذا يدل أن ما يخشاه الغزاة هم العلماء والعلم، لأن العلم والعلماء هم أساس نهضة أي دولة كانت. وبناء عليه، وبعد أن تعرفنا على ثالث أقدم جامعة مستمرة في العالم، نمر الآن إلى ثاني أقدم جامعة في العالم، أو يمكن كذلك أن نعتبرها رقم 1 في العالم، وهذا سوف أشرحه فيما بعد. ونمر الآن إلى جامعة القرويين التي تأسست سنة 859 ميلاديا، يعني عمرها 1164 عام، وتوجد بمدينة العلم فاس المغربية. هي كذلك أقدم جامعة حسب منظمة اليونسكو، ولكن أنا قلت أنها ثاني أقدم جامعة. أجل عزيزي المشاهد، سوف أشرح هذا كما تطرقت قبل قليل. وكذلك نجد أن هذه الجامعة في سنة 1207 ميلاديا كانت أول جامعة تمنح الإجازة في الطب، يعني قبل أكثر من 800 سنة. وأسست هذه الجامعة امرأة تسمى بفاطمة الفهرية أو أم البنين، المولودة في مدينة القيروان، يعني بمقاييس الدول الحالية هي تونسية كذلك. وتبرعت بجزء من مالها الذي ورثته عن أبوها لبناء هذا الجامع تقربا إلى الله، بمناسبة أبوها أصله من الحجاز، يعني بالمقاييس الحالية هو سعودي. وهذا يدل أن مكانة المرأة في الإسلام وفي تاريخنا مكانة محترمة. في وقت كانت المرأة الأوروبية مثل العبد لزوجها، ولا تغتسل ولا تتوضأ، حتى لأن هذا محرم عندهم من الكنيسة في أغلب الأحيان، وكذلك ليس لها أي حقوق مالية، بينما نجد المرأة العربية ترث ولها ذمة مالية على قدر عال من النظافة والعلم والمساهمة في الحياة الاقتصادية والاجتماعية في الدولة. ودليل ذلك هذه المرأة التي خلد التاريخ اسمها بأحرف من ذهب. وما يميز جامعة فاس هو دعمها من محيطها، فلقد كان أثرياء فاس دائما الداعمين أوفياء للجامعة على مدار تاريخها، لدرجة أن ميزانيتها تجاوزت بعض الدول في ذلك الوقت. وسبقت جامعة القرويين أوروبا بمئات السنين في تطبيق الكراسي أو تخصيص كرسي لكل مادة. وما زاد في إشعاعها مكتبتها التي تضم أنفس الكتب وأقدمها في العالم، وتحولت في عهد المرابطين بعد أكثر من قرنين من تأسيس الجامع إلى مركز تعليمي مهم للعلوم الإسلامية. ومن أبرز الأعلام التي درست في هذه الجامعة حسب الديانات نذكر مثلا الفيلسوف اليهودي ابن ميمون، ومن المسيحيين البابا سلفستر الثاني، ومن المسلمين ابن خلدون الذي ولد في تونس ودرس في الأزهر في مصر، وهو كذلك درس في جامعة القرويين، وأكيد درس في جامعة الزيتونة لأنها لا تبعد عن منزله الموجود في المدينة العتيقة بتونس سوى 5 دقائق مشيا على الأقدام. وهذا ينقلنا إلى جامع الزيتونة، لذلك دعونا نذهب مع هذا الروبورتاج القصير قبل أن نتطرق إلى جامعة الزيتونة. معنى مصر هبة النيل، نستطيع أن نقول أن إفريقيا هي هبة الزيتونة. الزيتونة هي المسجد الرابع بعد الحرمين الشريفين وبعد القدس الشريف. لعله من الفخر أن نقول أن أهل إفريقيا وراء تأسيس 3 جوامع كبيرة بالعالم الإسلامي.
يتخرج عليهم عدد كبير يأتون من الجزائر ومن ليبيا ومن غيرها. هي من القلاع التي أسست العمل النقابي ومقاومة الاستعمار في مرحلة حركة التحرر الوطني. قررت طار الحداد العظيم. أول رئيس شرفي للاتحاد العام التونسي للشغل هو شيخ محمد الفاضل بن عاشور. التلوف التونسي نعورة الطبوع هو شيخ زيتون، نعورة الطبوع في الملوم. والزيتونة هي الرحم الأول الذي أسس فيه الثعالبي الزيتوني، والذي نتحدث فيه عن بن عاشور رائد التفسير، والأسماء لا يمكن أن تحصى في هذا المقام. وتأسس جامع الزيتونة في 737 ميلاديا، يعني عمره أكثر من 1250 سنة بالعاصمة التونسية. وبعد 3 سنوات انطلقت فيه الدروس المتعلقة بالفقه والعلوم الاجتماعية، يعني بالضبط تاريخ تأسيس الجامعة في 740 ميلاديا، ولذلك تسمى أول جامعة إسلامية للعرب والمسلمين خاصة في علوم الشريعة، بينما جامعة القرويين كانت قد أدخلت العلوم والطب، لذلك تم إدراجها في قائمة اليونسكو، لأن اليونسكو لا تعتبر التعليم في العلوم الإسلامية ضمن الجامعات العلمية. ورغم أن جامعة الزيتونة كانت تدرس الرياضيات وغيرها من بعض العلوم قبل كل جامعات أوروبا، إلا أن استبعادها يمكن أن يكون تقصيرا من المسؤولين في تونس عن هذا الملف، أو شروط اليونسكو مجحفة في حق هذه الجامعة العريقة. ولكن في النهاية أقدم جامعة إسلامية هي الزيتونة، وأقدم جامعة علمية هي القرويين، وهاتين المنارتين الموجودتين في وطننا المغاربي هما فخر لكل عربي وكل مسلم، ويجب أن لا نغفل أنها ورثة الجامع الكبير بالقيروان وجامع عقبة ابن نافع الذي بني في سنة 50 للهجرة، يعني حتى قبل الزيتونة كان يوجد جوامع محورية ومركزية في الدولة التونسية وكانت تدرس، ولكن الألمع في ذلك الوقت كانت جامعة الزيتون. وبالإضافة إلى هذا وقفت الجامعة حائط صد ضد الاستعمار الفرنسي ومحاولته فرنسة الشعب التونسي، مثل جامعة الأزهر وجامعة القرويين. ومن أبرز علمائها ابن خلدون كما ذكرنا قبل قليل، كذلك عبد العزيز الثعالبي وهو مقاوم تونسي شهير للغاية، وشاعر الحياة التونسي وهو أبو القاسم الشابي، كذلك لا ننسى أسد بن الفرات والإمام سحنون القيرواني. وتجدر الإشارة أن جامعة الأزهر اليوم هي أكثر الجامعات في العالم الإسلامي إشعاعا وتستقطب الطلبة من كافة أرجاء العالم. صحيح أن الزيتونة والقرويين تجلب جزءا مهما من الطلبة، لكن الجامعة في الدولة المصرية تتمتع بالعديد من المميزات، نظرا لأن مصر في قلب العالم العربي وهي دولة محورية في الشرق الأوسط ولديها ثقل سياسي مهم للغاية، وهذا جعلها تتبوأ مكانة جد طيبة في مجال التعليم، وتعتبر جامعة الأزهر من أكثر الجامعات نفوذا في العالم العربي والإسلامي عموما. وأرجو أن تكون هذه الحلقة قد نالت إعجابكم، وأصبحتم الآن تعرفون الروابط التاريخية في مجال العلم بين تونس والمغرب والدولة المصرية. وأرجو أن تكون هذه الحلقة بشرة خير لتوحيد هذه الشعوب مجددا، سواء في اتحاد مثل الاتحاد الأوروبي أو حتى دمج للدول. المهم إرادة الشعوب تكون هي الفيصل. وأختم معكم هذه الحلقة بهذه الشهادات عن جامعة الزيتونة العريقة. لعله من الفخر أن نقول أن أهل إفريقيا وراء تأسيس 3 جوامع كبيرة بالعالم الإسلامي، و3 جوامع تحولت إلى جامعات للتعليم وللتثقيف، للتعليم بالأساس، تعليم العلوم الدينية بالأساس. جامع الزيتون الذي أسس في مطلع القرن الثاني للهجرة 114 أو 116. جامع القرويين أسسته امرأة قيروانية أبوها ثري انتقل إلى المغرب الأقصى، ثم في فاس أسس هذا الجامع في القرن الثالث أو وسط القرن الثالث. ثم الفاطميون لما انتقلوا إلى مصر وأسسوا القاهرة، أول ما تأسس من القاهرة هو جامع الأزهر الشريف الذي أمر المعز للدين الفاطمي بتأسيسه في القاهرة، بحيث
يعود الفضل إلى أهل إفريقيا بتأسيس 3 جوامع هي الآن جامعات لامعة عند المسلمين: جامع الزيتون الأقدم، جامع القرويين بفاس، وجامع الأزهر بالقاهرة. إفريقية التي يعني تونس الحالية، إفريقية هي مركز سياسي، مركز معرفي، ومركز حتى فقهي. يعني كانت مدرسة فقهية كاملة موجودة في الماضي.